مرحبا بكم الناس الكل. كما عودتكم في الصفحة هذه إن شاء الله نقدم فيها حلول تكنولوجية لبعض طلبات الحرفاء المتعلقة بالصيانة ومتعلقة بالحراسة الإلكترونية وبالأجهزة الإلكترونية. اليوم عندي مشكلة نتاع حريف اللي هو خايف من السرقة نتاع الزريبة نتاعو في الموجة نتاع السرقة هذه، ويحب على جهاز انذار عن بعد. يبدا هو في البيت نتاعو ويفيق اسكو الزريبة نتاعو ولا الجراج ولا المحل نتاعو تحل في حدود مسافة ما تفوتش 20-30 متر. دخلنا على المرشي لقينا جهاز قمنا بتعديله وقمنا بتطويره باش الجهاز هذايا ولا قادر انه هو يبعث لنا انذار عن بعد من غير ربطان خيوط. معناه يكفي انه الجهاز هذا يقع تركيب جزء منه على الباب نتاع الزريبه، وجزء ثاني يكون بحذا المالك في البيت نتاعو في غرفه النوم، ووقت اللي يتحل الباب يجيه الالارم بالوقت. بطبيعه السارق ديجا ما يكونش فايق، مش كيما سيستم الارم اللي هو يكون على عين المكان ينجم السارق يسمع الالارم ويهرب. لا، لهنا الالارم موجود مخبي عند المالك. الجهاز هذايا بطبيعه الكلفه نتاعو اقل برشا من اللي موجوده في المارشي، لانه باش يكون في حدود 100 دينار ابتداء من 100 دينار حسب المواصفات نتاع البروجي اللي باش نخدموه. الحقيقه عندي منه كان 10 نسخ، لكن نحب نبين لكم الديمونستراسيون نتاع الجهاز هذايا معناها القدره نتاعو، وان شاء الله ديما نكون في مستوى تطلعات الحرفاء نتاعنا. الجهاز نتاعنا هذايا متكون من جزئين. الجزء الاول هي وحده استشعار لفتحان الباب، وتبعث الاشاره هذه بالذبذبات نتاع راديو فريكونس كيما الذبذبات نتاع الراديو. وعندي وحده ثانيه اللي هي وحده استقبال، الوحدة استقبال هذه كيف راديو فريكونس، هذه اللي باش تكون عند الفلاح في بيته، وهذه الوحدة اللي باش تكون موجودة عند الفلاح في الباب نتاعو ولا في الخزنة نتاعو ولا وين هو. دونك لهنا باش نعملوا ديمونستراسيون صغيرة. هذه اليمونتي يكفي ان نعطيها طاقة نتاع 220 فولت، دونك مش مربوطة بالباب الا عن طريق الذبذبات. ولهنا باش نقوم بفتح الباب سيبوزي هذا الباب، وتلاحظوا لهنا انه صار الالارم، خرج الالارم من الجهاز هذايا، ولهنا كيتسكر الباب باش يقص الالارم. انا زدت الحريف نتاعي اوبسيون غراتويت، هو وقت اللي يكون فما شكون في الزريبه وحاجته بمولا الزريبه ينجم يعمل ابيل ديرجونس. كيف هنا عنده زر سبيسيال ينجم ينادي به السيد الحريف هذايا. كما قلت لكم الجهاز هذايا هو في وحدتين مش متصلين، ما ثمش خيوط مربوطه ما بيناتهم. هذا عنده التغذيه نتاع طاقه وحده، وهذا عنده التغذيه نتاع طاقه وحده، والاتصال ما بيناتهم يكون عن طريق الذبذبات. الجهاز هذايا باش يكون في حدود ابتداء من 100 دينار للحرفاء، وبالطبيعه اللي يستحق اي حاجه في مجال الالكترونيات والتكنولوجيا المتعلقه بالحراسه الالكترونيه في عالم الفلاحه ولا في عالم الصناعه مرحبا به. وربي ان شاء الله قدرنا انه ديما نعطوا حلول على قد ميزانيه الحريف وتستجيب، واهم شيء تستجيب لمتطلبات الحريف. شكرا.